السلام عليكم خواتاتي العزاز، بخير كلشي مزيان، اموركم هانيه. وديما كنوعدكم، ديما اي حاجة كتقلبوا عليها كنقول لكم ودي راه كتكون عندي، اي حاجة كتسولوا عليها راه كتلقاو عندي. ماكياج الروداني، هاد الشامبوان هذا فهمتي، كنجيب لكم شي حاجة ناضيه. هذا على ضمانتي شامبوان خطير مزيان. هذا هو السيروم ديالو، miel، كلشي كيقلب عليه هاد ال miel هذا. ها هو zoom اليوم على شامبوان، هاد الشامبوان كلشي كيقلب عليه، ها هو راه موجود عندي. la quantité تبارك الله راه كاينه، يعني الخير موجود اللهم بارك. والشامبوان حتى هو، الشامبوان حتى هو راه تبارك الله راه موجود، الخير موجود، الخير اللهم بارك، كلشي كيسول عليه. ها شامبوان بمعنى الكلمة زوين. ها هو كنصحكم الناس اللي ديال البروتين راه موجود. ها هو الناس اللي ديال البروتين راه شامبوان مزيان، كنصحكم بهذا الشامبوان هذا غسلوا به. الناس اللي ديال البروتين كنأكدها ونعاودها، الناس اللي ديال البروتين خاصكم شي حاجة sans sulfate sans parabène، ها هو خذوا فيه المزيان. هذا راه مزيان على ضمانتي، داوه client ديالي وشكروه. يعني ما كنحط الحاجة في ال page عندي حتى كنتاكد منها راه مزيانه. حتى المسيحيين دابا هما ديالهم. اي حاجة كنجيبها حتى كنتاكد منها مزيانه عاد كنبارطاجيها معكم. كنعاود ناكدها، ها هو السيروم هذا miel، هذا راه miel راه المزيان هذا، ما تخافوا عليه ما والو. وديما الروداني كيجيب لكم حاجة مزيانه وبثمن مناسب. ديما الروداني كيجيب لكم داك الشيء رخيص ومزيان باش كلشي يغسل شعرو. وبالنسبة للمحل، قصيرة الحي المحمدي، او قال لك الدنيا زوينة. Bloc F 63. معارضة وشتي. Bloc F 63 en face مع مدرسه، الباب 3. لا زوين. ما عندكم فين توضروا. الناس كيسولوني لا بزاف. زوين. الباب 3 en face مع مدرسه. مرحبا بكم عند الروداني.